السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناة. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واموركم جيدة باذن الله. اليوم ان شاء الله نتلاقاو في هذا الفيديو باش نحضروا واحد العراضة مغربية غادي نشارك معكم فيها يعني جميع المراحل من التسوق اللي درت حتى يعني للديسير. نتمنى ان هذا الفيديو هذا يعني تشاهدوه من الاول حتى الاخر ديالو. وفي هذا القسم هذا يعني انا قسمت هذا الفيديو على زوج غادي باش ما يجيكمش طويل بزاف وتملوا. فهاد الاولاني غادي نحضر معكم يعني التسوق، وكذلك غادي نديرو واحد الباناكوتا او ديسير مع المملحات اللي هما جد ساهلين، وكما غادي تلاحظوا معايا كيتحضروا بسرعه فائقه. نتمنى انكم تشاهدوا الفيديو وتبقاو معايا للاخر. والان غادي نمروا باش نحضروا الوصفات ديالنا. هنايا غادي نشارك معكم الحوايج اللي خديت باش نحضر هاد العراضه هذه. هنايا خديت سومون فومي، خديت زوج حيت غادي نستعملهم في المملحات. هنا خديت هذا الكاشير هذا بغيت نشوف نديرو في السلطه. هنا خديت هذه العجينه المورقه، كناخذ هاد لا مارك ماري، هي اللي ما فيهاش الكحول، كتكون بالزبده. هنايا خديت هاد لي سوسيسون حتى هما غادي ندير لهم مملحات اللي غادي نشاركهم معكم ان شاء الله. خديت الفرماج ديال الاعشاب الملسمه والثومه، موتزاريلا. خديت هاد لو فرماج تارتيني. هنايا كناخذ هاد لا كريم ليكيد، هادي كناخذها من غران فري اللي كتكون فيها 35% ديال المواد الدهنيه، كتطلع مزيان شونتيي. هنايا عندي المايونيز ديال كورا، عندي الماسكاربون، عندي كذلك هاد لا كريم ليكيد. خديت بالزايد باش حيت غادي نستعملها في لي فيرين ونستعملها في الكاطو على كريم. خديت لو فرomاج هكا دي طرونش. خديت لو بان دو مي، زيتون الكحل، الخيار، البيتراف. هنايا بالنسبه للفواكه خديت الكيوي، خديت هاد ليمور، خديت لي فريز، خديت العنب، خديت الكحل والخضر، الخس، مطيشه. هنا خديت هاد لي زونديف، بغيت نزيدهم حتى هما في لا سالاد. هنايا ديت هاد الدلاع الصغير، بغيت نخليه هكا يعني كنقطعو على 4 باش نديرو في الطبسي، نزوق به الطبسي. هنايا كاين هاد السويهله، وهنا عندي هاد الطون والذره. هنا غادي نقوموا بتحضير واحد التحليه بارده جد سهله. غادي نحضروا هنايا الباناكوتا اللي غادي نحتاجوا فيها 800 ملل ديال الكريمه السائله، 700 ملل ديال الحليب، 5 ديال اوراق الجيلاتين، عندي الفاني، وعندي 120 غرام ديال السكر سنيده. هنا اول حاجه غادي نوضعوا هاد اوراق الجيلاتين في الماء بارد. هنايا في كاسرونه او طنجره غادي نوضعوا الحليب مع الكريمه السائله، ونضيفوا لهم السكر والسكر فاني، ونوضعوهم فوق النار حتى يغليو. ومن بعد غادي نحيدوهم فوق النار ونضيفوا لهم اوراق الجيلاتين. هنايا من بعد ما الكريمه صافي غلات، هنا غادي نمروا باش نوضعوا اوراق الجيلاتين اللي كنا دايرينهم في الماء، نعصروهم ونوضعوهم في الخليط ونحركوهم مزيان. وهنايا غادي نمروا باش نوضعوهم في كؤوس تقديم ونخليهم حتى يبردوا واحد شويه على حسب 2 سوايع، ونمروا نوضعوهم في الثلاجه حتى يبردوا مزيان. هنا غادي نكملوا تحضيرات ديال الباناكوتا. هنا عندي نص كيلو ديال الفريز اللي زدت لها على حسب واحد نص كاس ديال الماء. وهنايا غادي نضيف لها شويه ديال الحامض، انا عندي غير هذا الحامض هذا، غادي نضيف واحد شويه. وهنا غادي نضيف كذلك على حسب 2 معالق كبار ديال السكر سنيده. هنا غادي نوضعوهم فوق النار، ومن بعد
غادي نطحنوهم، عاد نضيفوا لهم 2 ديال الاوراق ديال الجيلاتين. حنا هنايا الجيلاتين ما درتش بزاف حيت ما بغيتش هاد الفريز هذا يعني يكون قاصح، بغيتو غير يكون شويه شاد في راسو. حنا غادي نضيف الجيلاتين ومن بعد غادي نطحنهم، عاد نصفيهم باش نديرهم في لي فيغين ديال الباناكوتا. وهنايا غادي نمروا باش نصبوا الخليط ديال الفريز فوق لي باناكوتا اللي حضرنا. وهذا هو الطبق ديالنا ديال الديسير كما لاحظتوا معايا، يعني هكا زينته بهذه الطريقه هذه اللي هي جد بسيطه. والباناكوتا كتجي بهذا الشكل هذا، ضفت لها واحد القطعات ديال الفريز اللي نتمنى ان هذا الديسير هذا يكون نال الاعجاب ديالكم، وننصحكم انكم تجربوه هكا، يعني واحد الديسير اللي كيحمر الوجه. هنا غادي نبدا نحضر معكم المملحه الاولى اللي غادي نستعمل فيها هكا الفرماج مع الكاشير مع البان دومي اللي نقطعوهم بنفس القطاعه باش يجي الحجم ديالهم متساوي. وغادي نحتاجو كذلك في هذه المقبله الفرماج اتارتيني والزيتون الاسود. هنا غادي ناخذ واحد الحبه ديال البان دومي وكندهنوها بالفرماج هكا، ونوضعوا فوقها الكاشير مع هذيك الفرماج اللي قطعناه حتى هو. وهنايا كناخذوا هكا واحد نصف حبه ديال الزيتون وكنوضعوا هاد العميد ديال الخشب، وكنوصلوا بهذه الطريقه هذه حتى نساليوهم. يعني كما لاحظتوا معايا مقبله جد سهله وما كتحتاجش واحد المجهود كثير، يعني هاد التقطاع اللي فيها شويه يعني كياخذ الوقت، اما الشيء الاخر كلشي ساهل. هاد الكرواسون ديال السمو كان سبق لي وشاركتهم معكم، يعني ساهلين، فيهم العجينه المرقه، فيهم الفرماج ديال الاعشاب والثومه والسلمون المدخن. هذه هي المقبله الثانيه ديالنا. والان غادي ندهنوهم بشويه ديال البيض وندخلوهم للفران حتى يتحمروا مزيان، ومن بعد غادي نمروا باش نحضروا المقبله الثالثه. هنايا غادي نمروا باش نحضروا المقبله الثالثه واللي هي عباره عن لي زابيريتيف ديال لي سوسيسون، دي رولي سوسيسون اللي غادي نحتاجو فيهم هاد الصوصيس هذا. غنحتاجو فيها عجينه مرقه والموتارد، واحد البيضه اللي غادي باش ندهنوا بها في الاخير،
وكذلك غادي نحتاجو سوا البافو ولا كذلك الجنجلان هكا باش نزيدوه من الفوق. هنا اول حاجه غادي ناخذوها غادي نديروها هي نحيدو هاد الجوانب هادو اللي هنا كيكونوا في الطرف هكا باش نشكلو دي بوند. هنايا غادي ندير شويه ديال الموطارد كناخذ واحد سوسيس هكا وكنلويوه عليها. باش يجي بهذا الشكل هكا يعني خاصنا نشوفوا لي سوسيس مع الجناب ونوضعوها فوق ورق الطبخ وكنكملوا بهذه الطريقه هذه. كنديروا هذيك الموطاد هي الاولى عاد كنضيفوا لي سوسيس وكنلويوهم. هنا من بعد ما شكلنا هاد لي سوسيس غادي ندهنوهم بصفر البيض وهكا نرشوهم شويه بالجنجلان وندخلوهم الفران مسخن على درجه حراره 180 حتى يتحمروا. وهنايا غادي نمروا باش نحضروا السلطه اللي غادي نحتاجوا لها جدره ديال الكرافس، خيزو محكوك، عندي ابلي، بطاطا مسلوقه، عندي سوريمي، هنا علبه ديال الذره، هنا عندي 3 ديال العلب ديال الطون، 2 ديال العلب غادي نستعملهم مع القمح، واحد العلبه نستعملها مع البطاطا. وهنايا حضرت هاد لي بروشيت هكا ديال الجبن الموتزاريلا، لي طوماط سوريس والزيتون، عندي الخس، عندي هنايا البيتراب المقطعه، مايونيز، وهنايا عندي لا فينيغريت اللي حضرتها بالموطارد مع الزيت والحامض والاعشاب المنسمه والملحه. هنا غادي نمر باش نضيف لا فينيغريت ديالي، نضيف واحد الكميه بها لا بيتراف، غادي نضيف واحد الكميه البطاطا وواحد الكميه القمح. وكذلك غادي نضيف واحد العلبه ديال الطون البطاطا و2 علب غادي نضيفهم في القمح. هنا غادي نوضع الذره كذلك نضيف المايونيز. المايونيز كتبقى على حسب الذوق. وصافي غادي نخلطوا هاد المكونات هادو. انا هنايا شديت هكا طبسيل ديال الطاووس فرشت له السلطه، وهنا غادي نوضع هاد الطبسيل ديال لي زيتاج غادي نوضعوه في الوسط. هنا في الايطاج الاولاني غادي نوضع السلطه ديال القمح
هنايا كما كتلاحظوا معايا يعني بقيت نخلف، درت خيزو، حداه بطاطا، بيتراف، وحداها لو سيلغي. يعني ما حطيتش البطاطا حدا السيلغي حيت بادين بزوج، يعني هكا فرقت باش كما لاحظتوا معايا في الفيديو. وهنايا غادي نوضعوا هاد لي بروشيت اللي درناهم ديال الفرماج مع الموتزاريلا. هنا غادي ناخذ السوريمي ونقسموه على زوج، وكنبقى نزين به هكا. وصافي هذا هو الطبق ديالنا من بعد ما ضفت فيه المملحات في هذوك زوج ايطاجات تاليين، وكيعطينا هذا الشكل هذا. وهذا هو الجزء الاول ديال هذا الفيديو ديال العراضه، والان غادي نضرب لكم موعد في فيديو واحد اخر ان شاء الله، ونخليكم في امان الله، الى اللقاء.